عالسلامة الناس الكل. عالسلامة. مرحبا بكم وبألفة معايا اليوم. On va continuer une série de vidéos باش نحكيو على les idées reçues, على الريجيم كيتو, على les idées reçues sur les régimes d'une façon générale. دونك والسؤالات اللي ديما يتعاودوا كيك سوا في الجروب والا لي زابونيتي والا في الكابينه والا في الكونسلطاسيون. انا يجوني برشا سؤالات كتبتهم باش معناتها ديما نحاول نفسر ونوضح للناس الكل pour profiter de l'expérience de tous en fait. اليوم باش نحكيو على الميتابوليزم. هذه حاجه ديما نسمعوها اي عبد يعمل في ريجيم سورتو ظهر لي نساء ديما السوسي نتاعهم اللي الميتابوليزم نتاعهم رالونتي. اي فوالا معناتها جينيرال ما نحرقش في ساعه ومهما نعمل ومهما ناكل شويه ومهما درا شنو راه بدني ما يحرقش. فما زيد هو بالحق فما عباد مهما تاكل ديما ضعاف. C'est vrai que le métabolisme n'est pas le même chez tout le monde. Ou d'ailleurs, il y a une vidéo, je pense que c'était l'une des premières vidéos qui a le métabolisme. Je ne sais pas ce le métabolisme. Le métabolisme est la façon de brûler ou la façon de fonctionner. On est un système très très bien élaboré. Le جسم نتاعنا يخضع للهرمونات وبالطبيعة زادة للماكلة اللي هي تأثر على الهرمونات نتاعنا. هذايا اوني داكور. دونك من السؤالات اللي يجيوني ألفة انا وانت كان عندك سؤالات يقولوا لي دونك مدام بربي اسكو سوتي ان روبا سا رالونتي لو ميتابوليزم سورتو كي انا نحكي معناتها عادة نحكي برشا على جون انترميتون وعلى الكيتو دايت. دونك المراه ولا الراجل يتفاجئ اللي ما فماش 3 روبا structurer une collation. En plus, أنا اللي نعرفه معناها قبل ما نجيك وقبل ما نتعلم منك معناها ديما نسمع اللي لازم تاكل 3 مرات في النهار وما بين الوجبات ديما لازم فما كولاسيون باش بدنك ديما يخدم باش تولي تحرق اكثر. واللي كي تاكل برشا مرات مينيموم 5 مرات في النهار دي كونتيتي صغار بدنك باش يولي يحرق في صحيح. اسكو الحكايه هذيا صحيحه ولا هذه من البروميير ايدي ريسو انه لو نومبر دو ريبا ماذا بيا ينقص يقل. يعني انا ننصح اكثر باش نقصوا في الفريكونس دي ريبا. دونك نجموا ناكلوا مرتين، نجموا ناكلوا 3 مرات في النهار، مي من الافضل مرتين في النهار ولا حتى مره تنجم تكون كافيه. على عكس خاطر في الريجيم نتاعنا لو لو كابس والا في الكيتو دايت اللي سكي نوز انتريس سي دونك لو ريبا سي لا كاليتي دو سكو مانج. دونك ينجم يكون الريبا 2 ريبا كونسيستون فيهم معناتها تو سكي فو بور لو كور وما نهتموش باللو نومبر دي كالوري. على عكس لي ريجيم كلاسيك اللي لازمك تاكل 3 مرات في النهار مي تو دوا كونترولي اي كونتابيليزي تي كالوري. دونك والكونتيتي دونك ديمينوي لي كالوري ماهيش حاجه انتريسونت بالكل. العكس هي تكون سبب في الرالونتيسمون دو ميتابوليزم. دونك الانسان اللي يقول انا بدني ما يحرقش ينجم يكون على خاطر نقص في النومبر دو كالوري مي اني با اون سيتوز معناتها مازال يواصل في ماكلة الماكله اللي يطلع له افراز الانسولين ولو معناتها كي يحسب لي كالوري يلقاهم مواتين الانسولين كمان اي سيكريتي وهذا امبوسيبل باش يضعف. دونك لا بروميير ايدي لو نومبر دو ريبا est très important. معناتها قد ما نقصوا قد ما خير. لو نومبر دو كالوري n'est pas important. معناتها نجموا ناكلوا لو ميم نومبر دو كالوري ونضعفوا pourvu que الماكله اللي ناكلوا فيها ما تخرجش الانسولين. دونك les hydrates de carbone et le sucre هما سبب في le ralentissement du métabolisme. نجموا نحكيو من شويه على الجون انترميتون والا الصيام المتقطع. احنا عملنا فيديو عليها قبل وحكينا عليها. والبيت نتاعو هو جوستومون سي باش نقصوا في الفريكونس دي ريبا على خاطر وقت اللي ناكلوا برشا مرات في النهار معناتها 3 ريبا بار جور كل مره الانسولين كل سكريتي. دونك on sécrète à chaque fois de l'insuline surtout si on contrôle pas la qualité معناتها les hydrates de carbone يكونوا موجودين. وقت اللي نقصوا في الفريكونس معناتها في عدد الوجبات في النهار ونختاروا نوعيه الماكله باش نوصلوا لنتائج اكستراوردينير. on peut transformer notre corps en une machine à brûler la graisse. Donc le métabolisme نعملوا الكيتو دايت مع لو جون انترميتون. وقتها سي فريمون le top. Donc alors
بيان سور الانسان ياكل برشا مرات مش في نهار وليله باش يتعدى ياكل مره ولا مرتين في النهار باش يبدا بشويه بشويه، زاد يقلل معناتها ينقص اون كولاسيون من الاول ومن بعد ينقص لا دوزيام كولاسيون يخلي سي 3 روبا وبعد تو يلقى روحو دو روبا يكفيو والدني يستانس على خاطر لا فان يعني الجوع باش يتنحى معناتها va disparaître peu à peu وعندنا اون ادابتاسيون معناتها الجسم يتاقلم للسيستم جديد بما ان نقصنا في افراز الانسولين اوتوماتيكمون الميتابوليزم باش يقوى. دونك على عكس اللي ريجيم سيفير وباس كالوري اللي ما يهتموش بنوعيه الماكله اون ني با اون سيتوز دونك اون بو با بيردر دو بوا والجوع يقعد ديما معناتها موجود. معناتها انا جو كوني دي بيرسون كي سوفر باسكو elles ont faim et elles ne mangent pas ou elles sont stressées et déprimées. شويه اسئله على لي ريجيم ولي استوس اللي ديما نسمعهم اي عبد يجي هكا يحب يضعف فما اشرب برشا ماء اشرب برشا ماء اشرب تاي اخضر اشرب ماء بالقارص والا بالخل كل ماكله من غير لا ملح من غير لا فحات فما لي كور ديتوكس alors là il y a un peu finir C9 il y a toutes sortes de cures détox اللي يحكيوا عليها هذا يكون سي بانال ما عنده حتى علاقه ما نجموش يقويو في jamais ما يدخلوش في الميتابوليزم بالكل. Ce sont des idées reçues, c'est banal, c'est commercial, c'est du marketing pour معناتها حتى دراسه علميه ما تثبت اللي المواد هذه تنقص في الشمس اوني بيان داكور. الا كان باش تنقص الماء هذيك موضوع اخر، احنا نحكيو على تنقيص الشحم. معناتها المشكل اللي عند الانسان السمين ولا اللي يحب يتخلص من الكيلوات يلزمه يتخلص من الكيلوات الدهون مش خاطر الماء في صار ما ينحى يرجع يا با سوسي وسي با لو بوت. احنا ما نسميوش بالماء ولا حاجه اخرى زاده. عندي ريتونسيون دو واللي نسمعها ديما انا سمينه وقالوا لي عندك برشا ماء. راه اي انسان عنده لو بوا سوبليمونتير راهو ماهوش ماء راهو شحم راهو دهنيات والنصائح اللي ديما نعطيوها ضد معناتها الكتله الدهنيه اللي هي تتكون في الجسم. عمره ما كان الماء مضر. دايوغ الماء هو في بارتي دو لا كونستيتيوشن دو كور. سي فري فما ناس يتنفخوا عندهم معناتها 2 3 لتر مش مساقيهم يتنفخوا. دوك سي ان بروبليم دو روتور فينو دو سيركولاسيون فينوز ماهوش مشكل نتاع سنه. Donc boire de l'eau, boire du thé, faire des cures détox, ناقص ملح كل des idées reçues وما عندهم حتى علاقه بتنقيص الميزان. باغ كونتر معناتها اللي كان اون فو بوستي لو ميتابوليزم معناتها نجم معناتها فما دي ريجيم كون بو كونسيي اما سورتو كيس كي افكت لو ميتابوليزم. يعني علاش الانسان ما يضعفش في ساعه مش خاطر ياكل في الملح ولا على خاطر يشرب في الماء، على خاطر عنده مشكله في التغذيه نتاعو في الهرمونات. كما قلت التغذيه عندها معناتها انعكاسات على الهرمونات والهرمونات هما اللي يعطلوا لو بروسيسوس. شنو الحاجات اللي تاثر على الميتابوليزم؟ اللي عندها علاقه بالميتابوليزم. وعلاش نحكيو على الميتابوليزم؟ خاطر هو عنده تاثير على فقدان الوزن. يعني قد ما الدم نتاعنا يحرق قد ما احنا ننجحوا في المشروع نتاع البيرت دو بوا. دونك فما سيانتيفيكمون فما لاج دونك سي فري مع العمر الميتابوليزم ينقص هذه حاجه معناتها واضحه لكن ما عندناش عليها اوكان نجموش نقصوا من عمر مش حاسه. عندنا لو ريجيم لا ناتور دو ريجيم هذيك عندها ان امباكت ديريكت سور لو ميتابوليزم. عندنا التغذيه وقت الطفوله يعني كونت اون ايتي تري جون والا ميم دون لو فونتر دو نوت مير. دونك اون فام انسانت elle doit faire très attention à ce qu'elle mange. حتى لو هي ضعيفه معناها إذا كان سنة نفسر بالضبط exactement. وعندنا دونك عندنا لاج لو ريجيم l'alimentation pendant l'enfance وعندنا l'insuline et le cortisol. يعني إفراز الأنسولين عنده relation directe مع الميتابوليزم وإفراز الكورتيزول اللي هو يجي pendant les périodes de stress اللي هو زاد عنده انعكاسات على الميتابوليزم. دونك فما حاجات نجم نتحكموا فيها تقريبا إلا العمر. دونك نبداو باللاج. سامحني العمر ما نتعداو للريجيم. دونك كما كنا نفسروا انت ونوعيه الريجيم. فما دي ريجيم يعطلوا الميتابوليزم اللي هما باس كالوري، لي ريجيم ريستريكتيف، لي ريجيم سيفير، لي ريجيم كي نون اوكون معناتها باز سيانتيفيك
اللي يطبقوا فيهم معناتها العباد جوست سمعوا بيهم دونك مع اصحابهم ولا سور انترنت دونك انا جوست باش نعمل ريمارك على الحاجه هذيا ما عرفتش حكيت عنها لي قبل تصور العباد الكل يعرفوا لي انا عملت سليف واول ما عملتها وقتها ما نجمش ناكل برشا دونك كنت بصفة عليا ناكل كونتيتي صغيرة معناها ناخذ في حكاية 600 700 كالوري في النهار اللي هي حاجة شوية على الآخر شوية مي سيتي اوبليجي بيسكو تو نافي بلو دابيتي ومن الأول ما كنتش الحقيقة اللي هي باش الكاليتي نتاع الماكلة كنت ناكل شوية ونضعف منين وصلت للبان وقتها اللي حتى بال 700 كالوري اللي ناكل فيها ما عادش نضعف. دايوغ كان هي باهية هي راهي السليف باهية بور لي بيرسون كي نو بوف با سو كونترولي اما تنجم تأدي باش تطيح في الميتابوليزم اللي كي تسنس ب 600 700 كالوري وتتأقلم عليه وقت ترجع تاكل 1000 و 1200 تعاود تسمن ولا 1500 دونك اوروزمون اللي معناتها اللي يعملوا سليف جيسبيغ اللي هما ينجموا يكونوا واعيين انه à un moment donné il faut qu'ils corrigent le rapport alimentaire, il faut qu'ils corrigent la nature de leur régime pour justement pour continuer à perdre du poids et rester en bonne santé. احنا ديما نحكي انا شخصيا على الريجيم وقت اللي نتعلموا الهيلثي لايف ستايل يعني انا ماذا بينا نبداو بالماكله الصحيه ونضعفوا مش نبداو نضعفوا وحتى يجي وقت الماكله الصحيه. دونك انت بديت بالسليف ما بديتش بالماكله الصحيه. ما يمثلش سيتادير نجموا نتقابلوا ا مون دوني دونك اللي يبدا بالسليف خاطر ما ينجمش يتحكم في روحه واوبليجي تولي له مشكله بسيكو سوسيال دايوغ دونك يلزموا ينقص في الميزان مي heureusement qu'en cours de route on peut se rattraper en adoptant un super régime اللي يخليك تحسن في الكاليتي و tu ne perds pas ta masse musculaire والميتابوليزم تاعك ما يتيحش يرجع يقوى et tu continues à couper la graisse. Donc les régimes, donc la nature du régime est très importante. Donc أخيب régime هو اللي ما يعتنيش بإفراز الأنسولين هو الرجيم اللي أنا ننصحيه بالاندكس جليسيميك تري با دونك نختاروا السكريات من النوع الرفيع وإلا نحيوهم توتالمون. برافي باش نحل بارونتيز على لي ريجيم اللي ما نعرفش تسمع ريجيم تفاح ريجيم اسمهم دي مونوديات دي مونوديات اللي هما يرجواني لي كونساي اللي احنا نسمعوهم خايبين كيما اشربت يعمل ديتوكس كل تفاح كل عنب ريجيم بطاطا ريجيم تمر انا سمعت ريجيم بطاطا سمعت كل بطاطا نهار سمعت كل شيء وسمعت بريجيم بالحلبه وجمع سمعت معناتها اون فيت تنجم تخلق اي ريجيم من لا شيء راهو هذوما سو دي ريجيم مختارين راهو البدن تاعنا يسحق اون بانوبلي دو فيتامين دو مينيرو دو فيبر اي دو بروتيين اللي لازم يجيو من اغذيه من معناتها ماكله متنوعه اللي يهمنا هي ماهوش الكالوري هي النوعيه نتاع الماكله اللي ناكلوها ونعاودوها ونقولوها وحكيناها برشا في الكيتو دايت سي سورتو لي زاليمون كي فون سكريتي لانسولين دونك الانسولين هي سبب المشاكل المرض معناتها ليبرتونسيون لو ديابيت دو تيب 2 tous les problèmes cardiaques et d'obésité et de surpoids donc هذيا من معناتها ne pas discuter. Alors, donc faire les régimes, bien sûr, toute la fréquence des repas. يعني في نوعية الرجيم لازم نزيد نقصوا في معناتها les moments de معناتها de manger معناتها il faut pas manger fréquemment حكينا عليها في أول الفيديو. قلت لنا زاد اللي حط التغذية في الطفولة نتاعك وإلا كي تبدا مازلت في كرش أمك عندها دور في الميتابوليزم. سي فري معناتها الإنسان اللي يشكي من الميتابوليزم كل ما نشكي كيف et malheureusement on dépend de l'alimentation de notre mère. يعني المرأة الحامل اللي تسمن فما اللي تسمن 15 20 يوصلوا حتى 30 كيلو راهي elle va prédisposer son enfant à avoir un métabolisme très bas. Heureusement يتصلح بالريجيم comme on le dit. Alors en fait هاو شنو المشكل هو هي معناتها بدات على انتمي لا غروسيس وهي ما تعلمتش تاكل دونك مسكينه باش تكمل في الغلط نتاعها وباش يوليو دوبل وتريبل على خاطر المراه كي تحمل حتى الفامي بدا يقولوا لها عندك بيبي لازمها تاكل زوز عباد هي حاجه ما هي صحيحه اللي مش صحيحه سيتادير لازمها هي تاكل زوز عباد فيكتيفمون اما لازمها تاكل دوبل كونتيتي لازمها العكس سي لوكازيون او جامي باش تولي تحس وتفرز ماكلتها باش البيبي نتاعها معناتها ياخذ الفوائد مش ياخذ الاغلاط نتاعها على خاطر اون مير كي برون دو بوا elle développe une insulino-résistance وقداش من مره حكينا على الريزيستانس الانسولين وعندي فيديو تنجموا تعاودوا تشوفوها خاطر الخطر نتاع الانسولينو ريزيستانس
هي دونك الماكله الغالطه اي سورتو البريديسبوز او ديابيت معناتها سي بري ديابيت و ايفيدامون النساء هذوما اللي يسمنوا هكا راهو ياكلوا برشا دي زيدرات دو كاربون لي جاتو لي موفين لي كريب لو ري المقرونه البطاطا السكر لي جو دو فروي لي فروي معناتها راهو سو ني با معناتها كونسيلي اي اون فام اللي هي باش تفسد بدنها نحكي فيزي استيتيكمون اي لا سونتي تزيد خاطر كونت elle va sécréter beaucoup d'insuline راهو البيبي باش تخلق له الانسولين هو زاد يبو ديفلوبي اون انسولينو ريزيستانس يا ميم دي بيبي يتولدوا بال 4 5 كيلو يلزم يزرقوا لهم الانسولين خاطر فريمون عندهم مشكل دونك لازم تخمم على الجنين نتاعها وعلى روحها اول حاجه باش هي ما تسمنش وباش هو ما يطلعش بريديسبوزي والميتابوليزم نتاعو غالونتي و اي سورتو معناتها حتى في دونك سي فيتال حاجه يعني important وزاد كي تكمل توكل par la suite il faut faire très attention on n'a pas le droit de donner à nos enfants n'importe quoi et je vois des parents ils achètent tout et n'importe quoi à leur حاجه معناها خاطر الصغار الكل يحبوا الحاجات الحلوه شكون علمهم ألفا شكون علمهم اذا كان واش الوالدين نتاعها ما وصل هو يحب الحاجه الحلوه الا ما انت قدمتها له اسكو ان enfant de 2 ans باش يمشي يشري وحده امبوسيبل اسكو هو راه واش تاعي امبوسيبل احنا جبنا له احنا دخلناه للدار احنا وريه له معناتها بتاتر ميم لحلحنا بيه باش يذوقها دونك سي تري غراف حتى لاليمونتاسيون انفونتيل راهو ساعات من البيبرون راهو من البيبرون لو جلوكوز ديجا الي اغوغو في لي وفاك لي بريباراسيون بور بيبي حتى يعملوا تيزان يحطوا السكر تيزان حتى لي بريباراسيون بور بيبي هما فيهم برشا سكر ديجا دونك المراه تحبل معناتها تحمل تاكل برشا تجيبوا ولاد دونك هو بيدو لي اكسبوزي معناتها ميتابوليزم تري رالونتي ونكملوا بالماكله نتاع لونفونس دونك هذا الكل يستحق معناتها ان شابيتر وحده بور ابروندر ولا بور دوني دي كونساي aux femmes enceintes à ne pas معناتها ديباسي لو بوان نورمال دونك هذايا الحمد لله يا ربي لي زونفون اللي يسمنوا عندهم زاد هما طريقه باش يقويوا الميتابوليزم الا كان نعطيهم ريجيم ديما هو نحس اللي الحل ديما في النيوتريسيون على خاطر كيما حكيت العمر ما نجموش نتحكموا فيه لاليمون لو بيبي يتولد مسكين ام كلات هكاك دونك هو باش يسمن ولا الماكله اللي عطاوها له باش يسمن يلزم للوالدين يتبعوا معناتها لي كونساي باش يرجع الطفل نتاعهم للبوا العادي ونقصوا له في سيكريسيون دانسولين sinon il va vraiment معناتها devenir obèse par la suite bien sûr قلنا فما ستريس لا سيكريسيون دانسولين الانسولين قداش من مره حكينا على الانسولين في كل فيديو موجود دول الناس الكل عرفت ان الانسولين حاجه مهمه هي حاجه مهمه يعني هي افرازها يكون من البنكرياس موجود في الجسم نتاعنا وتخرج معناتها وهي ما يكون افرازها الا ما ناكلوا السكر والا النشويات دونك قد ما نقصوا في الحاجتين هذوما قد ما احنا نربحوا خاطر نقصوا في الافراز نتاعها بما ان هي سبب في ظهور الامراض معناتها توتي مالادي لي ديزوردر ميتابوليك وقد ما نقصوا من الماكله هذه قد ما بدلنا معناتها يولي عنده بوكو دو فيتاليتي معناتها اوني اون سوبر فورم سيدير اون فيت السكريات ما يصلحوش ما عندهمش جو كبير للجسم الا باش يمرضوا معناتها اللي يوصلوا اي لو كورتيزول اللي هو التنرفيز زاد كيف ينقص في الميتابوليزم دونك apprenons à respirer apprenons la relaxation et apprenons à positiver شويه سبور زاد le sport et le métabolisme effectivement انا ما حكيتش عليه pourtant ينجم يكون عنده دور في الميتابوليزم مي على شرط الشرط الوحيد والكبير انه الحميه تكون موجوده لو سبور sans l'alimentation تنجم تجري تنجم تعمل بلوزيور زور دو سبور وانت تخلط في ماكلتك مش باش تنقص حتى غرام مي مانتونون سي الا كان معناتها الماكله نتاعك صحيه وسورتو نقصت لي زاليمون كي فون غروسير اللي هما السكريات والنشويات لو سبور وقتها بو دوني دي ريزولتا انكرويابل مي راهو نجمو دون اون اوت فيديو اون بارل دو تيب خاطر كل واحد عنده انواع نتاع سمنه ولا هو السبورينغ هذا مش ناس حتى قدام الرياضه سون با ايغو فما ناس يعمل كيلكو بومب اللي مسكلي وصح ليه ويعمل جاريه وبدنه باهي وفما اللي مسبح لليل وما يتفرموش هذه زاد عندها ريلاسيون دونك نتصور الكونكلوزيون من الديسكسيون اللي عملناها هذه الكل اللي نقصوا شويه من حكايه انا بدني ما يحرقش والميتابوليزم نتاعي ضعيف ونركزوا على الماكله اللي ناكلوا فيها وبربي انا يمكن نصيحه
اذا كان تحب نعطيها للعباد، اما ما نتبعوش اي ريجيم نشوفوه راهو سورتو على فيسبوك نشوف في غرايب كل مره نوع نتاع ريجيم كيما كنت نحكي ريجيم بطاطا ريجيم سبناخ ريجيم كرم راهو هذوما مخطرين على الاخر وهذوما الحاجات اللي ينجموا يهلكوا الميتابوليزم واحسن سوليوشن اللي هو اكيد واحد يعمل ريجيم يكون بالانس ينجم يعمل كيتو دايت اذا كان ما ينجمش كيتو دايت احسن ريجيم اللي هو نحسه اللو كارب شنو اخر تشاتو دي فوالا نقول لكم دونك بسلامه واذا كان عندكم اسئله اسالوها لنا في لي كومونتير on est là pour vous répondre. باي باي باي